في كتاب روضة الواعظين قال رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم: أعطانا الله تعالى خمسا وأعطى عليا خمسا. أعطاني جوامع الكلم، وأعطى عليا جوامع العلم، وجعلني نبيا، وجعله وصيا، وأعطاني الكوثر وأعطاه السلسبيل، وأعطاني الوحي وأعطاه الإلهام، وأسرى بي إلى السماء وفتح له أبواب السماوات والحجب. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أراد أن ينظر إلى آدم في علمه، وإلى نوح في فهمه، وإلى إبراهيم في حلمه، وإلى يحيى ابن زكريا في زهده، وإلى موسى ابن عمران في بطشه، فلينظروا إلى علي بن أبي طالب عليه السلام. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: نادى ملك من السماء يوم بدر يقال له رضوان: لا سيف إلا ذو الفقار، ولا فتى إلا علي، ولله در من القائل: يا علي يا أمير المؤمنين، أنت باب الله والحق المبين، خصك الله وصيا وأخا للنبي المصطفى طه الأمين. كم من مات من الناس رأى عنده شخصك في عين اليقين، تورد الحوض مواليك غدا يا مقيل عثرات المذنبين، يا مقيلا عثرات المذنبين. لك من بين الوصيين حمى، روضة العافين أمن الخائفين، جنة عدن دونها، فادخلوها بسلام آمنين. السلام عليك يا أمير المؤمنين، يا وصي رسول الله، صبحكم الله بالخير ونسألكم الدعاء.